صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكون صحتكم مليحه يا رب. اليوم كما راكم تشوفوا هذه ليله الجمعه بالخميس في الليل. كون بالخميس ما خدمتش هذاك الشغل الكبير اللي موفا نخدمه. الوغ جيتي اوبليجي بالجمعه صباح نخدمه. الوغ واش درت انا في الليل باش نقص على روحي؟ رفدت كامل الدنيا. رفدت الزربيه الكبيره هذه اللي خرجت لي عمري كي كنت رايحه ننفضها غد من داك. رفدت كامل لي طابي تاعي. رفدت المطارح تاع لا شومبر الصغيره هذه، بيت القعد هذه. رفدت كلش ديجا البيت هذه كنت معوله نقلب لها الديكور تاعها. على رفدت كلش عليا هذاك الدوح تاع اسلام راني دايراتو شغل خزانه مخبيه فيه شويه فراش. بيد ما نشري كنابيات كوفخي ولا نشوف واش نشري بلاكار ولا ما باليش. هذه هي. وهنايا كي نضت الصباح بالجمعة الصباح، نضت شربت قهيوتي كالعادة. شهيتكم بالجنة هذاك البسكوي غولي جا بزاف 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 بنين. هاني حنعاود نخلي لكم الرابط تاع الوصفة في صندوق الوصف اللي تحب تعاود تولي ليه بزاف خفيف. وشوفوا راهو هنايا كان عندي نهار يومين تقريبا، يومين من اللي درتو قعد هو جديد خفيف وطري. ولا اسلام قال لي ماما دايري لي تيزانه، انا نشرب تيزانه. الوغ درت له تيزانه لويزا وعطيت له هذوك لي دومي سفاغ اللي بارطاجيتهم معكم. كذلك راني حنخلي لكم الوصفه تاعهم في صندوق الوصف. ومن بعد قبل ما نبدا كامل الشغل قلت نرد الفطور نحيه من طريقي. الفطور بيطيب وانا نخدم شغلي باش نطيحو من بعد اسوا. درت طعام مريقه حمراء، طعام تاع القبايل. الله الله سكسوا القبايل. كنت انا تقاسمته معاكم من قبل اني حنخلي لكم الوصفه تاعو في صندوق الوصف اللي تحب تطيبوا بالطريقه اللي نطيبوا انا يا بيها يجي بزاف بنين هايل هايل هايل. ومن بعد هذيك رحت جوزت ان كود بالي كامل الدار. هنايا هذا التفتوف اللي كنت تشوفوه الصوف اللي تتلقوا الزربيه كي نحيها. لازم نجوزو بالي قبل ما نسيقو، على خاطر لو كان نسيقو بلا ما نباليي وحاشاكم شغل انا نديرو في العفن. شغل ماشي متقون. ومن بعد هذيك زرزقت مليح بالطبع والشان. زرزقت مليح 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 باسكو قلت لكم في السمانه ما درتش الشغل اللي مولفه نديرو. الوغ بالجمعه طاح عليا كامل شغلكم. بالخميس كنت خرجت رحت شفت اختي كانت مريضه. الوغ طاح عليا كلش بالجمعه. ومن بعد هذيك جبت وعاودت نشفت كملت هكذا كامل في الدار. زرزيق ومن بعد اجبد ومن بعد هذيك نشف. كي نقول لكم عمري خرجت سيك عمري خرجت وطحت وحده الطيحه. الله لا يشوف مؤمن فيها. طحت طيحه شينه. درت رجلي فوق النشاف وجبت الفخطوار ورحت مع هكذاك. وبديت على بالكم احنا نساكن نعيطوا كيفاش لاسبيت تكون. هو اسلام يقول لي ماما طحتي ماما طحتي وجعاتك اعطيني بوس ديدي اعطيني بوسو. والله غير يعني ربي يسترني. ومن بعد كي كملت كامل نشفت الحاله. بديت نرجع في لي طابي تاعي اللي كنت نفضهم كامل باسكو ما قدرتش نفضهم في الليل. الوغ صباح جي بروفيتي و نفضهم كامل. ومن بعد بديت نحط فيهم حتى يكتب ربي ان شاء الله ونشري اسبيراتور وينحي لي المشقه الكبيره.
ومن بعد هنايا جيت للطعام تاعي. كان هنايا سي بون فار التفويره الاخرانيه تاعو. دهنته بزيت الزيتون الله الله. وكما وريت لكم ديجا من قبل في الوصفه اللي تقاسمتها معكم تاع الطعام، هذاك اللي دام الفوقاني تاع المرقه اللي يجي في المرقه هو اللي نديرو في الطعام باش يجي بنين. وهنايا حبيت نوري لكم لا كويزين كيفاش كانت قبل ما نخملها، كانت مقلوبه. هنايا درك رانا رايحين نديرو تاع بيفور اند افتر، قبل وبعد. استمتعوا معنا. هنايا قولوا لي واش رايكم، كيما كانت خير ولا كيما ولات خير؟ نقولها ونعاودها يا من زين نقى لو كان يبقى، لو كان غير زعما دائما هكا الحاله تقعد كيما تكون مخمله ولا تخبطوا هكا بصبعتيكم الحاله تتسقم. والله العظيم غير كي كملت صح كيما نقولوا نورمالمون كامل كانوا يوقفوا لي ويصفقوا لي باسكو الصح عييت هاد الجمعه هاديه وكنت ما رقدتش مليح ونضت شويه بكري على والو. بعد كي كملت حكمت هذاك الديزودوريزون اللي وريته لكم من قبل اودوريس، درتو كامل في الدار. الريحه تاعو ما شاء الله وتقعد توت لا جورني في الدار. ننصحكم تشريوه وتطبخوه كامل في الدار باسكو صح روعه. مانيش ندير له بيبليسيتي ما والو، انا هي الحاجه كي نكون نعرفها ولا نحب نتشاركها مع اي واحد، ما نحبش نخلي غير هذيك الحاجه ليا انايا، ماذا بيا الناس كامل تعرفها. ومن بعد كي كملت كامل الشغل رحت حطيت نفطرو، ومن بعد رحت فحفحت روحي بتدويشه انا ووليدي ورحت ضربتها بالرقده. ريحت ومن بعد ديك نضت هكاك شويه الخمسة ولا شربنا قهوه. بون المسيو هو اللي شرب قهوه، انا يا جو بريفيري نشرب ان جو، ما كنتش حابه نشرب قهوه. ديجا كنت قلت لكم من قبل بلي القهوه تاع العشيه ما وليتش نشربها بزاف، ما نخدمهاش حاجه كبيره. الوغ جي بريفيري نشرب ان جو. واسلام قال لي انا نشرب حليب كيما بابا. هذه هي شربت الجو هذاك بهذيك الحبه تاع دومي سفاغ اللي نتمنى انكم تجربوها باسكو صح الا ما جربتوهاش راكم رايحين تراطوا بالبزاف. ومن بعد رحت ريحت شويه وعاودت نط للكوزينه، نحيت هذوك الماعن هذوك تعرفتوا اللي كنت عاجزه نحيهم كامل، وغسلت الماعن هذوك اللي تاع العشيه تاع القهوه والجويتو. ومن بعد رحت سخنت العشاء تاعي. تعشينا بالصحه والهنا. الجمعه كيما نقولوا الجمعه وقتها مربي، الجمعه قصيره تمتمت خلاص ما فيهاش بزاف، يتسمى تمتم غمضوا عين وحلوها تلقاو لا جورني تاعكم جازت تمتم. ماشي الجمعه ماشي الواحد يبروغرامي فيها يقول ندير هادي وهادي وهادي، زعما انا اليوم كي شاطره ندير هادي وهادي وهادي وهادي. شغل درت الماكسيموم تاعي باش نلحق مع الوقت على بها هلكت التهلكت تاع الصح. الحمد لله الطعام كيما نقولوا كنت درت فطور وعشاء، يتسمى نحيت العشاء من راسي. انا الجمعه ما نكسرش راسي تاع فطور وعشاء، عشاء هذاك هو الفطور اللي درتو هو اللي نتعشاو به قليل، وين تلقاوني عاودت حاجه واحده اخرى. هنايا حطينا نتعشى وحطيت الاسلام وياكل. ماما اعطيني طعام اسلام يموت على العجاجن. هذه هي كانت هذه لا روتين تاعي تاع نهار الجمعه. نتمنى تكون عجبتكم، نتمنى نكون حفزتكم. ما بقى لي غير نقول لكم اللي ما اشتركتش في القناه نقولها حبيبتي راكي تراضي اشتركي معنا واش راكي تستناي، ديروا لي جيم لا فيديو، بارطاجيوها مع احبابكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. تبقاو على خير.